السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب كلكم دايما تكونوا بخير. يوم جديد بقى وفيديو تشجيعي جديد لقناتي، قناة بيت ميادة، ووصفات جديدة بقى هبدأ معاكم النهاردة بعد غياب طويل. اعذروني، وبجد بجد انتوا كلكم وحشتوني، وحشني التصوير معاكم، وحشتني الروتينات الجميلة. ان شاء الله انتظروني نتشجع كده مع بعض، وهرجع لكم تاني بروتينات حلوة ووصفات جميلة. النهاردة بقى من وصفاتي الحلوة هعمل لكم نجرسكو، وصفة اقتصادية، وصفة موفرة، وصفة كمان مغذية لصحتنا، مفيدة جدا للأطفال وبيحبوها قوي. بس هعمله النهاردة بدون بشاميل يا بنات، يعني كتغيير شوية. ايوه هعمله بدون بشاميل وهيطلع جميل خالص. معايا صدر من الفرخة كنت محتفظة بيه في الفريزر كده، كنت اخدت الوركين عملت بيهم شيش طاووق، وبعدين شلت الصدرين في الفريزر فطلعتهم بقى كده، وهعمل بيهم النهاردة صينية مكرونة. ان شاء الله تعجبكم الطريقة وتجربوها وتنور رضاكم. قطعت بقى فلفل شرايح كده، وكمان معايا بطاطس كنت مقطعاها شرايح ونقعاها في ميه بملح. اخدتها يا بنات وقطعتها دلوقتي مكعبات كده صغيره، بس مش صغيره قوي علشان ما تتهرش معانا، يعني تكون متوسطه. كمان قطعت طماطم مكعبات صغيره، وفرمت بصلتين كده حلوين على ايديا، بس ما صورتهمش للاسف. الوجبة دي جميلة خالص يا بنات، وفكرة حلوة للتغيير. لو عايزة تغيري بقى في الأكل كده ممكن تعملي الأكلة دي، جميلة جدا. أنا عملتها وكان جنبها عصير ليمون، كانت حلوة جدا، واليوم عدى وفضل ونعمة من عندك يا رب، وتغيير يا بنات كمان. وبجد بجد اجمل بكتير من البشاميل. يعني عادة كده البشاميل بيكون تقيل على المعدة في الحر اللي احنا موجودين فيه ده، فانا عملتها النهاردة بدون بشاميل وكانت رائعة. اخدت صدرين الفرخة واقطعهم دلوقتي برضو شرايح، زي ما تكوني بتعملي شرايح للشاورما بالظبط. نسمي الله ونذكر الله ونستغفر الله واحنا واقفين في المطبخ، واحنا بنعمل اي حاجة، دايما ذكر الله ملازمنا. دايما ما يعديش يوم علينا الا واحنا بنتقرب الى الله عز وجل بالذكر وبالعبادة وبالاعمال الصالحة وبالصدقات وبالزكاة وبكل حاجة حلوة ترضي ربنا. خسارة يعدي يوم طويل علينا يا بنات بدون ما نعمل فيه حاجة كده كويسة تقربنا من ربنا. خلوا دايما لسانكم رطب بذكر الله. عايزاكم لما تيجوا تحطوا دماغكم على المخدة كده علشان تناموا، تحاسبوا نفسكم انتوا عملتوا ايه طول اليوم كله عدى عليكم ازاي. هل انتوا التزمتوا بالصلاة في اليوم؟ هل انتوا صليتوا الصلاة في اوقاتها؟ هل صليتوا صلاة الفجر؟ هل صليتوا السنن؟ طيب صلاة الضحى، طب جبنا في سيرة مين النهاردة؟ طيب كذبنا ولا ما كذبناش؟ طب ايه الذنب اللي احنا ارتكبناه؟ نستغفر ربنا غفور رحيم. مش عيب خالص ان انتي تتذكري اي ذنب انتي ارتكبتيه في يومك. مش عيب خالص ان انتي تحاولي ان انتي تحاسبي نفسك على اليوم عدى من عمرك حصل فيه ايه وعملتي فيه ايه. الغلط ان انتي اليوم اللي هيجي بعد كده تعملي فيه نفس الغلطات دي. يعني لو النهاردة ما صليناش الصلاة في اوقاتها، او فاتنا كده بعض الصلوات ما صليناهاش، نيجي تاني يوم نعوضها، نلتزم بالسنن كمان، نقوى كده ونقوي نفسنا بالاعمال الصالحة زي الصدقات. اخدت قطعة من الزبدة سيحتها ونزلت عليها دلوقتي بشرائح الفراخ زي ما انتوا شايفين كده يا بنات. طريقة سهلة وطريقة بسيطة وتقدري تنفذيها بأقل الإمكانيات. هندي بقى تشويحة حلوة كده لقطع الدجاج بالزبدة. وعايزة اقول لكم الزبدة بتدي طعم جميل قوي يا بنات. انا بستعمل زبدة كريستال، ونازل عليها عرض حلو قوي اليومين دولت. الكيلو نازل في علبة تلاجة جميلة جدا. اخدت دلوقتي على شرائح الفراخ رشة من الفلفل الاسود، وعليها رشة من الملح، وندي ده كله بقى تقليبة كده
ننزل عليها يا بنات بالبصلتين اللي انا قلت لكم مقطعاهم ناعمين جدا. كمان انزل بالطماطم. شايفين يا بنات الطريقة سهلة ازاي؟ وادتني نتيجة جميلة. عملت صينية مكرونة كانت ريحتها قلب الدنيا بصراحة. نزلت عليها كمان بشرائح من الفلفل الاخضر، وبدل ده كله تقليبه كده مع بعضه. اخلي قطع الدجاج بقى تتشرب كده من الخضروات وتمتص الطعم والريحه الجميل. واخر حاجه هنزل بيها مكعبات البطاطس. بس انا حسيت بقى ان القلايه هتكون ضيقه شويه على المكونات دي كلها، فجبت حله ستانلس ونزلت بالمكونات كلها في الحل عشان تاخد راحتها في السوا. معايا في الجهه التانية ميه بغليها عشان نسلق المكرونه. ازود يا جماعه معلقه من الصلصه كده علشان اعزز الطعم بقى على قطع الدجاج كده واديلها لون حلو بمعلقه الصلصه دي. هنا كانت الميه خلاص غلت، هنزل عليها بمعلقه من الملح وبعد كده ننزل بالمكرونه. ممكن على فكره تستعملي مكرونه اقلام وممكن تستعملي مكرونه سباكيتي. في الحالتين النجريسكو بيتعمل سواء بسباكيتي او باقلام عادي خالص، الموضوع يعني عادي خالص. هعمل بقى جنبه عصير ليمون. اخدت دلوقتي ميه ساقعه كده من التلاجة نزلت بيها في الخلاط، وهنزل بالسكر واضرب ده كله في الخلاط. يعني ما فيش داعي بقى نمسك المعلقه وندوب السكر وياخد مننا وقت ومجهود وكده، لا، في الخلاط السكر بيدوب بسرعه وبعمل عصير الليمون ما بياخدش مني وقت خالص. تمام كده، تمام كده. يلا بقى نعصر الليمون مع بعض كده ونبقى خلصنا احلى عصير ليمون ممكن تشربيه فريش كده وساقع وجميل. الليمون اليومين دولت جميل يا بنات، زي ما انتوا شايفين كده في كمية مية حلو، فعايزين نستفيد منه بقى في تقوية المناعة. يعني من اجمل العصائر اللي ممكن تشربيها وتكون مفيدة لصحتك هو عصير الليمون. يعني في فيتامين سي مقوي مناعة اطفالنا، وخاصة ان في دلوقتي بقى اليومين دول تغيير جو كده من الصيف للشتاء، فالليمون هيقوي ان شاء الله مناعة ولادنا ومناعتنا كمان. بصراحة انا استبدلته في اليوم ده بالبيبسي. يعني احنا متعودين كده يوم البشاميل لازم بيبسي جنب البشاميل، بس الصراحة انا حاولت ان انا استبدل العصير الليمون المتلج بالبيبسي، يعني هيكون اكثر فائدة من البيبسي. كلكم عارفين بقى ان البيبسي بيعمل هشاشة في العظام واحيانا كده بيكون مضر شوية على صحتنا، فبنستبدله بالعصائر الفريش، سواء عصير جوافة، عصير مانجا، عصير ليمون. العصائر دي كلها مفيدة يا بنات. بالنسبة للمكرونة بعد ما سلقتها وصفيتها بالمصفى، نزلت عليها دلوقتي بحوالي كده 5 معالق من الصلصة العادية اللي احنا بنعملها للمكرونة الحمراء العادية خالص. جبت الصينية ونزلت فيها بنص كمية المكرونة، وهنزل في النص بقى بالمجموعة الخضروات الجميلة بالدجاج دي. خلاص كده، وننزل بكمية المكرونة على الوش. مفيش بشاميل، احنا بنعملها بدون بشاميل. عايزه تعمليها ببشاميل هتعملي البشاميل بتاعك وهتنزلي بيه عادي خالص زي ما بتعملي المكرونه بالبشاميل. فرق النجريسكو ان هو بيتعمل بقطع الدجاج بس، هو ده الفرق. على الوش بقى كده رشه من انا عملتها دلوقتي ميكس كده ما بين الموتزاريلا والرومي، وما حاولتش ان انا ازود، يعني انا حاطه كميه بسيطه خالص عشان مش عايزه اغير طعم المكرونه. وبكده يا بنات خلصت اجمل صينيه مكرونه. هدخلها الفرن بقى وخلاص، وتبقى كده جميله جدا. واتمنى تكون عجبتكم طريقه سهله وبسيطه ومكونات ان شاء الله موجوده عندك. واتمنى لو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك، ارجوكي ما تنسيش اللايك، اجمل دعم منك ليا حبيبه قلبي، وجزاكم الله خيرا. ولو لسه ما اشتركتوش للقناه اتمنى تفعلوا زر الاشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.